السلام عليكم، صلوا على رسول الله. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير حبيباتي الحلوات تاعي. توحشتكم بزاف، توحشت اليوتيوب، توحشت نحط الفيديوهات. والله ما سمحت فيكم، mais والله غير ظروف، لا غالب، كل واحد عنده ظروفه في هذه الدنيا. ربي يستجيب الاحوال كما يقولوا. هاني رجعت لكم، وجدوا رواحكم للوصفات الحلوة البنينه السهله. شوفوا، على بالي راني واحدة منكم ونحس بيكم، على هادي ندير لكم وصفات غير الاقتصادية واللي تقدروا ديروها. كلش غلا، كلش كلش طلع في النار، طلع في السما، يعني شغل شعل النار، الاسوام الاسعار راهي نار. على هذه وش نقول لكم، تبعوا معايا الوصفة تاع اليوم، سهلة مهله وبنينه بنينه بنينه. شوفوا، تقدروا تستغنوا على الدجاج، نقول لكم من درك هاد المرصوات تاع الدجاج تقدروا تستغناو عليها. على هادي الحبيبات تاعي الزينة تاعي، تبعي معايا الفيديو باش تجربيه لوليداتك وخلي لي commentaire مليح. قولوا لي نتوما est-ce que مازال طالع عندكم الدجاج ولا لا؟ لا راه يدير الكيلو 53,000. يعني صراحة انا شكيت حاجة انه راح يبقى في هاد السعر، يعني المرة هذه طول بزاف وراح يتفيكسا بالك في السعر هذا، يعني كارثه. عندي طماطم مقطعه des rondelles هكا دوائر، فلفل حلو مقطع دوائر، البصل كيف كيف مقطعين دوائر، والبطاطا مقطعه دوائر على حسب افراد العائلة تاعكم. كيما البطاطا هنايا ما ديروهاش خشينه بزاف، سوا هي ولا طماطم ولا الفلفل ولا البصل، ديروهم دوائر يعني يكونوا متوسطين في الحجم، فهمتوني؟ يعني ما ديروهمش رقاق بزاف لانه كون طيب تروح تذوب تروح فيها خلا، وديروه ما ديرهمش خشان خلاص اللي ما يطيبوش، ديروهم نص نص. عندي الهريسه، عندي la moutarde اللي ما نستغناش عليه، la moutarde الخردل ما نستغناش عليه خلا. وعندي توابل، 3 سنات تاع الثوم، شوية تاع البابريكا حارة يعني العكري حار، وعندي شوية تاع الكركم وشوية تاع فلفل اسود والملح. هذا واش نسحقو في التوابل كما راكم تشوفوا في هاد الباسينه الزرقاء. اليوم درت لكم في باسينه، لا récipient ولا صحن لهم يحزنوا، باسينه directe. المهم هنايا نبداو نوجدو في الكرانطان تاع اليوم اللي ساهل، كلش بارد في بارد. جبت هنايا البايركس ونبدا اول حاجة نستف فيه في الخضر اللي رايحة نديرهم. هنايا كما راكم تشوفوا عندنا البطاطا، طماطم، البصل والفلفل الحلو. اول حاجة نديرو طبقه تاع البطاطا كما راكم تشوفوا، ستفوها كاملة هكا، ومن بعديكا واش راح نديرو فوقها؟ نديرو فوقها طبقه تاع البصل، نعاودو نحطو البصل هكا، ديرو تقريبا زوج حبات تاع بصل يكونوا صغيرين ولا ثلاثة صغيرين كما تشوفوا، ولا الا عندكم كبيرة ديروا زوز كبار. وعندي الفلفل حلو هنايا تاني دوائر، راح نوزعو بالتساوي، يعني ديروا عشوائيا برك في كامل البايركس هذاك حتى نتكملوا. ها هي راهي بردت الحالة يا جدك، واش نقولكم، برد الحال بزاف بزاف، يعني راني شعلت شوفاج. قولوا لي نتوما تاني شعلتوا الشوفاج تاعكم ولا لا؟ وزدت حطيت من الفوق الطماطم وحطيت ال morceau هذاك تاع الدجاج في الوسط. هنايا تقدروا قلت لكم تستغناو على الدجاج جملة وتفصيلا، يعني ما تحطوش خلاه، ما عندكش ما تحطيش الدجاج، ما تحطيش الدجاج وتجيك بنينه كي العسل يا الحبيبة تاعي. هنايا جبت هذوك التوابل اللي وريته لكم قبيلة كما راكم تشوفوا، الثوم، العكري حار، الكركم، الملح والفلفل الاسود. هذا مكان. ودركا راح ندير مغرف صغيرة تاع الهريسه. بالنسبة للناس اللي يحبوها حارة يديروا الهريسه، واللي ما يحبوهاش حارة ينحيو يستغناو على الهريسه. وتاني تقدروا ديروا فيها قرن فلفل حار باش تجيكم حارة. ودرت مغرف كبيرة تاع la moutarde وصبيت الماء. هنايا بالنسبة للماء راكم تشوفوا عمرت كمية كافية اللي نديرها مرة واحدة، ما نبقاش نزيد بشوية ونحي ونزيد بشوية نزيد بشوية تصمات الماكلة. على هذه مرقت مرة واحدة بالماء وضفت شوية تاع زيت، حوالي هكا ربع حتى نص كاس تاع الزيت، ماشي نص كاس، نص فنجان هكذا كيما راكم تشوفوا. هاني خلط دركا، ودرك نصبوا هذاك كيما نقولوا المرقه ولا la sauce كيما تحبوا سميوها، المهم رايحة طيب. نصبوها على كامل الخضر اللي كنا درناهم، فوق الدجاج، فوق الخضره. وزعوها هكا بالتساوي، صبوا على كامل البلايص باش هذاك الثوم يتوزع. فهمتوني؟ ها ساهله ماهله. تيا دوك عروسه جديده، الله الله، وري لهم شطارتك بوصفات ام تقوى، ولا مش قلتو؟ حطوا لي تعليقاتكم في les commentaires. دركا تغطيوها papier هذاك تاع، يا ربي هاي راح لي الاسم، ويروح يروح لك الاسم في اوقات الحرجه، استغفر الله، ورق المطبخ. ورق المطبخ كرفصوها هكا وحطوها شوية ماء وغلفوا بها البايركس وحطوا فوقها papier aluminium ودخلوها طيب على 180 درجه. بعد ما تشوفوها طابت، كي تنحي وتدخلوا السكينة هكا تدخل في هذيك البطاطا وفي هذاك الدجاج، واش ديروا؟ تحكموا زوج حبات تاع البيض، تحطوا فيهم fromage râpé ولا فرماج طري ولا تاع fromage portion، وتخلطوهم تصبوهم من الفوق. انا اليوم ما حبيتش نخلط البيض، حبيت نحط الحبات تاع البيض كيف كيما راه، يعني العظمات هذوك نحطهم كيما راه. هاني حطيتهم هكا على جنب، ونعاودو نرجعوها لل four واحد 5 حتى ل10 دقائق، تدي هذيك التحميره تاع الفوق وتمد هذيك البنه تاع التحمر. وشوفوا لي الكراطه، ها كل شيء يهضر قدامكم وحده، يعني ما نقول لكم بنين، ما نزيد فيها ما والو، صح ولا لا؟ كلش بنين. وتاني حاجة بالنسبة للناس اللي يحبوا يخليوه بالمرقه، كيف يعني تحبوا تخليوه فيها la sauce، تقدروا تخليوه، يعني تزيدوا ما تخليوهش حتى ينشف، تبقاو برك تبيكيو في البطاطا هذيك. كي تشوفوها طابت هي والدجاج، c'est bon، تحبسوا له، يعني تخليو له la sauce. والا حابينو يجي ناشف هكا كراطا كيما هكا، تقدروا تاني تخليوها يتنشف وديروا لها البيض من الفوق. كيف كيف تاني تقدروا ديروا ال fromage râpé من الفوق كامل هكا، تحطوا البيض ومن بعد fromage râpé فوقه كامل هكا، كيما تقدروا ديروا كيما درت انا اليوم. يعني عندكم اختيار في الطبقة الأخيرة، تقدروا تخيروا واش تحبوا نتوما. انا عليا مديت لكم الوصفة وانتم عليكم تطبقوها بالخطوات باش تنجحوا فيها وتجيكم بنينه بنينه بنه بنه. واش قولوا لي في التعليقات؟ بنه عالميه. على هذه ما نقول لكم تهلاو في رواحكم وجربوا وصفاتي، راهم بنان وراكم مراتين الى ما جربتوهمش، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء تاعكم، عاونوني شوية quand même، ماني اختكم وراني كيما نقولوا خدامه مع وليداتي، هذا هو المصدر الرزق. عاونوني بال partage وبالتعليقات و surtout les j'aime، خليوا لي les j'aime باش يطلع الفيديو ويشوفوه بزاف تاع الناس. وتهلاو في رواحكم والى وصفه جديدة ان شاء الله، مع الف سلامه، دمتم سالمين.